مالكي مراتي؟ غير ضاروني راسي وكنخمم شكون يصايب الغدا. غير تهنى باي، انا غنتكلف بكلشي. المهم سيري للبيت ونعسي، فاش يكون الغدا غنعيط ليك. واخا. هنا فين غتبان الشجاعة ديال الراجل فاش كتكون مراته مريضه. هذه هي الرجولة. الراجل خاصو يوقف مع مراته في كل شيء. دابا البيض كيطيب، خاصني نتسناه غير شوية وغيكون مقاد، بينما المراة تشبع النعاس. ها هو البيض دابا طايب، غنحطوه فوق الطابله وغنمشي نفيوق مراتي. مراتي نوضي تغداي. واخا هاني جاية. الله يخليك. الله يخليك ليا اراجلي العزيز.